Hello, my dear students of the 6th grade of primary stage at one of the new episodes of mathematics. Today we are going to learn the last item in mathematics curriculum, which is how to draw the pie chart اللي هي بنسميها مع بعض data representation. طبعا احنا كنا خدنا في الحلقات اللي فاتت او الحلقه اللي فاتت ال probability، وعرفنا مع بعض how to calculate the probability of the important events. وعرفنا مع بعض ان ال impossible event its probability بتكون equals 0، وال certain او ال sure event its probability بتكون equals 1. تمام. النهارده ناخد مع بعض بقى نوع جديد من ال data representation اللي هو using the pie chart. pie chart is a circle. كنا خدنا الموضوع ده السنه اللي فاتت وكنا فهمنا مع بعض and the pie chart is a method for representing data. تمام. بيكون في عندي طبعا data سواء مثلا كان money saved مثلا by a person، سواء مثلا marks of some students او whatever. ببدأ ان انا اعمل representing للداتا دي using pie chart. بس كنا خدنا السنه اللي فاتت الباي تشارت بشكل بسيط شويه، ان انا عندي fractions ثابته في كل problem. يعني كان عندي مثلا 50 half مثلا، وعندي quarter، وعندي 1 over 8 وهكذا. فكان في عندي fractions ثابته انا كنت ببدا من خلالها ان انا اعمل data representation. الهاف كنت اعملها in a semicircle، الكوارتر كنت اعملها في quarter circle and so on. تمام. النهارده يكون الوضع مختلف شويه، ان هيكون عندي table في داتا معينه، والداتا دي بقى محتاج ان انا اعمل لها representation using the pie chart. مش هيكون في عندي fractions، هيكون عندي percentage. تمام. يعني مثلا 20%، 50%، 35%. فبيكون الوضع مختلف شويه في الداتا representation موجوده معايا في السنه دي. تمام. طيب اول حاجه بس نفتكر مع بعض كده ان انا لو عندي circle، فانا عندي sum of central angles around the center of the circle equals 360. يعني دي من ضمن الفاكتس بتاعتي المهمه جدا. لما يكون عندي circle انا عارف ان الانجلز دي كلها around the circle او around the center of the circle بتكون equals 360. تمام. يبقى انا هبدا احول البرسنتج اللي عندي دي من percentage ل central angle او لانجل. يبقى عايز اشوف مع بعض هي 20% دي هتكون out of كام؟ 360. يعني 20% هتكون equals out of 360 كام degree؟ هل 70؟ هل 72؟ طبعا هنشوف الكلام ده ب mathematical operation كده بسيطة قوي، ان احنا نعمل divide by 100 multiply by 360 to convert the percentage من percent لايه؟ لcentral angle. تمام؟ طيب يبقى خلينا فاهمين مع بعض ان احنا النهارده هنعمل pie chart. ازاي هنشوف احول البرسنتج عندي من percentage ل central angle. تمام. طب اول حاجه بس طبعا لما اجي اعمل باي تشارت محتاج ان انا ارسم سيركل طبعا with suitable radius. يعني في بعض الناس تقول 5 سنتيمتر، في 6 سنتيمتر، ممكن يكون suitable radius بحيث انه ما يكونش very small ولا very big. تمام. طبعا محتاج ان انا اعمل الجراف ده using compass. اوكي. وطبعا يكون معايا protractor، وطبعا اكيد لازم يكون معايا رولر. فدي التولز اللي انا هستخدمها النهارده ان انا عشان اشتغل او اعمل باي تشارت. يعني محتاج كومباس، تمام، ومحتاج بروتراكتور، وكمان محتاج ايه؟ يكون معايا رولر عشان اقدر اعمل باي تشارت بشكل ايه؟ بشكل سليم. المهم طبعا لازم يكون عندي في الفاينل اكزام كويستشن في الباي تشارت ده لازم. يبقى غالبا بيكون حتى لاست كويستشن في الاكزام خالص، بيكون جايب لي كده تيبل في طبعا داتا بتتكلم عن ايشو معينه، وبيقول مع بعض represent this data using ايه؟ using the pie ايه؟ the pie chart. اوكي. طيب لو خدنا كاكزامبل كده بسيط ان انا عندي pie chart مثلا، او عندي تيبل زي اللي احنا هنشوفه كده مع بعض. بقول مع بعض ايه؟ the following table showed the favorite sports for 120 pupils in a school. تمام. يبقى انا بتكلم مع بعض على favorite sports ل 120 pupils. تمام. عندي الفوتبول بتكون 40%، والفوليبول 10%، والسويمنج 30%، واخر حاجه الباسكتبول بتكون 20%. تمام. طلب مني اول حاجه في الكويستشن ده represent this data using the pie chart. يبقى احنا خلينا يعني ملاحظين حاجه مهمه جدا، ان انا عندي مديني الكوانتيتيز من ده لايه؟
مديالي in percentage form مش fraction ولا central angle. فيبقى كده step 1 لازم اعمل convert من ال percentage form دي لل angles بميجر معين. تمام؟ طيب طبيعي جدا لما اجي اعمل convert من percentage لاي quantity تانية هعمل ايه؟ we have to divide by 100 times by whole quantity اللي موجود عندي. لو انا عايز اعمل convert ل circular sector انا عارف ان السم كلها equal 360. تمام؟ فهعمل البرسنتج اللي عندي divided by 100 multiply by 360 او in one step you can multiply the given number by 3.6. اوكي؟ طيب يبقى انا النهارده دلوقتي اول حاجه هنعمل convert من percentage ل central angle. تمام؟ انا حتى ممكن اعملها بشكل كده يكون في table يعني يكون بسيط. فطبعا هنا بعمل table يكون عندي موضوع طبعا بسيط. تمام؟ كده طبعا بيكون table with 3 columns. تمام؟ طبعا كان عندي اول angle كانت 40 degrees. 1 2 3 4. اوكي؟ طبعا ببدأ طبعا اكتب اول سبورت معايا كانت فوتبول. طبعا هنا اكتب مع بعض كده ايه فوتبول. كانت 40% فهعمل الاوبريشن بتاعتي ان هي 40 multiply by 360 divided by 100 او هعمل 40 divided by 100 بعد كده multiply by 360. كل ده يكون equals 144 degrees. تمام؟ يبقى الفوتبول the central angle equals 144 degrees. طب second one هنا عندي هيكون ايه؟ هيكون volleyball. تمام؟ هنا هيكون equals 10 multiply by هنا هيكون 360 نفس الاوبريشن بالظبط divided by 100 equals في الاخر 36 degrees. تمام؟ طيب the third sport اللي هي بتكون swimming. طبعا نفس الكلام كانت ك percentage كانت 30% multiply by هقول 360 نفس الكلام divided by 100. اخر سبورت طبعا دي هتكون equals كسنترال انجل 108 degrees. اخر حاجه معايا هتكون الباسكتبول. طبعا هي بتكون equals 20% يبقى 20 times 360 divided by 100. فطبعا هنا هتكون equals كام؟ هتكون equals 72 degrees. 72 degrees. يبقى كده عملت converting من السنترال انجل لي او عملت converting من percentage للسنترال ايه؟ central angle. step number 2 بقى we have to draw the pie chart بقى نفسها. طبعا we can draw a circle طبعا with a suitable radius يا جماعه مش بقول radius معين يعني عايز 5 سنتيمتر عايز 6 سنتيمتر طبعا مفيش اي مشكله بالنسبه لي. فطبعا we have to draw a circle طبعا with a suitable radius. يكون طبعا بالسايز ده كده معايا. تمام؟ وبعد كده هبدا ان انا draw a center. طبعا هنا عندي بيكون طبعا center هنا بيكون واضح. ف radius. تمام؟ وبعد كده بقى use the protractor طبعا to draw the angles. طبعا the first one هنا عندي the first sport كانت football بانجل equals 144. put the protractor. تمام؟ starting طبعا from 0 طبعا السكيل بتاعي starting from 0. طبعا واضح جدا ان هيكون 144 دي between 140 and 150. فطبعا هتكون in between يبقى 0 10 20 لغايه ما اوصل ل
140 and 150 I put مين in the middle. تمام. يبقى أنا عندي the first one هتكون equals 144. فطبعا draw the first one كده. تمام. طب انا بتكلم على ايه؟ بتكلم على فوتبول. فهنا هكتب مع بعض فوتبول عشان اوضح له ان ده هو السكشن which represents me the football. طبعا هنا يكون equals 144 degrees. طب second sector بيكون with angle 36. تمام. طبعا انا هنا مش هحط البروتكتور عندي كده، ولكن هبدا بقى احط ايه البروتكتور على اللاين الجديد بقى. يعني هعمل كده rotate للبروتكتور to put start from the new line كده. count angle of major 36. يبقى عندي 10 20 30 40. يعني between 30 and 40 صح. we put a dot كده عشان توضح لي ان هنا الانجل او السيكتور ده بيكون 100 بتكون 36 degrees. فطبعا draw a line. تمام. طبعا يبقى second sector represents volleyball which equals 36 degrees. تمام. the third one equals 108 لو swimming. طبعا we have new line يبقى هقف كده. we have to start from 0 طبعا ending at 108. يبقى طبعا 108 between 100 and 110. بس طبعا هتبقى اقرب شويه ل 110. تمام. هنا عندي طبعا 110 هتكون في المكان ده. تمام. the third sector represents the swimming. ويكون as an angle of major 108 degrees. طبعا the last بقى ايه the last sector is 72. طبعا لما اجي هنا احط البروتكتور بتاعتي هيكون الميجر بتاعها بيكون equals بالظبط كام 100 او 72 72 degrees which is presents mean the basketball. طبعا هي بتكون equals 72 degrees as a last sector. اوكي. طيب يبقى ده كده كان حاجه بسيطه جدا. problem بيجي لي ازاي تيبل، بعمل ازاي convert للتيبل ده او للداتا اللي عندي دي من او من percentage لانجل بمالتيبلاي باوبريشنز بسيطه جدا انا بنفذها to find the percentage او to find the central angle for each sector. اوكي. طيب يبقى ده كده كان من ضمن الحاجات بعد كده ممكن بقى يجيب لي question بقى تاني اللي هو مثلا which sport مثلا او which يعني prefer او the most sport are preferred by the students. وكمان least وكمان لما يكون مديني التوتال مثلا بتاع الستودنتس ممكن يقول find مثلا mean the number مثلا of students مثلا prefer مثلا ايه فوتبول مثلا او swimming او كده. انا برضه نفس الكلام هعمل البرسنتج اللي عندي اللي هي بتكون ولتكن 36 يبقى 36 divided by 100 بس بدل ما هعمل multiply by 360 عشان اجيب الانجل هعمل multiply by the total number of students. اوكي. طبعا ده من ضمن من ضمن الحاجات المهمه جدا لازم تيجي في الاكزام. مفيش يا جماعه موديل اكزام في اي govern rate لازم يكون في question على الباي تشارت وغالبا بيكون زي ما اتفقنا the last question خالص موجود في الامتحان بتاعي. طب في نوع تاني من الكويستشنز ممكن يجي لي على البارت ده اللي هو لما يكون عندي complete بقى مثلا او choose. تمام. فعندي كده sample كده من الكومبليت questions لما اقول مثلا مع بعض. طبعا احنا عارفين احنا قلنا ان sum of central angles around the center of the
center of the circle بتكون equal to 360. وده أول question موجود معايا في الجزء ده. بقولوا كده مع بعض: complete the following. The sum of measures of the angles around the center of the circle. طبعا زي ما قلنا مع بعض defect doesn't change. أي circle sum of angles around the center بتاع السيركل دي بتكون equals 360. defect يا جماعة doesn't change. الحاجة التانية ممكن نقول measure of the angle of the circular sector which represents half the area of its surface as circle. طبعا هنا مع بعض عايز يجيب السيكتور بيمثل لي 1 over 2 من مين؟ من السيركل او من السيرفيس اريا بتاعت مين؟ بتاعت السيركل. فطبعا هنا هعمل 1 over 2 multiply by 360 degrees. تمام؟ مهم جدا ان انا اكون عارف او الفراكشن هو مديهولي. يعني قال لي 1 over 2 فجاست هعمل 1 over 2 times 360. قال لي third يبقى third نفس الكلام. قال لي quarter، قال لي fifth whatever يعني. فهعمل بس الفراكشن اللي هو مطلوب مني multiply by 360 degrees. فطبعا هنا هيكون equals في الاخر كام؟ equals 180 degrees لو half. طيب لو quarter طبعا هنا هكتب مع بعض 180. طبعا لو quarter يبقى هعمل كده quarter times 360 خلاص هتكون equals 90. طيب لو 1 over 5 او fifth مثلا يبقى fifth times 360 فهتكون equals كام؟ 72 and so on. فطبعا يهمني جدا ان انا اكون عارف الفراكشن اللي هو مديهولي هو half ولا quarter ولا third ولا ايه بالظبط. تمام؟ طبعا دي من ضمن ايه برضه ايه الحاجات اللي ممكن تجي لي ككومبليت question على اساس ان انا ابقى عارف بالظبط انا هشتغل ازاي. يعني هعمل الفراكشن ده مالتيبلاي باي ايه. تمام؟ فونس ان هو جاب لي الفراكشن بتاعي فانا هعمل مالتيبلاي للفراكشن ده مع 360 اللي هي sum of a of central angles around a around the point. تمام؟ طيب ده كده كان اخر حاجه موجوده معانا في الكريكولم بتاعنا. كنا خدنا المره اللي فاتت البروبابيلتي كده خلاص تمام كده دان. الوقت بقى متبقي من حياتنا النهارده بقى نحاول ناخد كده مع بعض ايدياز مختلفه around the curriculum بتاعنا. طبعا احنا عندنا مع بعض الكريكولم بتاعنا كان فيه 4 units. first unit كنا بنتكلم فيه على the integers. تمام؟ والاوبريشنز اللي على الانتجرز البيزك اوبريشنز البلس والماينس والمالتيبلاي والديفايد. بعد كده يونت 2 كنا بنتكلم فيها مع بعض على الايكويشنز والانيكواليتيز اللي هي تعتبر من ضمن اهم lessons موجوده in mathematics at all. يعني طبعا السنه الجايه هاخد equations وفي بريب 2 هاخد equations. فاحنا مكملين الايكويشنز دي مكمله معانا لغايه secondary 3 كمان. تمام؟ بس طبعا كل مره بيكون الليفل الديفيكالتي بتاعها بيكون اصعب شويه. فالسنه الجايه هتبقى اصعب شويه. في بريب 2 هتبقى اصعب لغايه ما نكمل ل secondary stage. يونت 3 بنتكلم فيها او كنا اتكلمنا فيها على الجيومتريك ترانسفورميشنز وسبيشالي كنا اتكلمنا على الترانسليشن ازاي اعمل ترانسليت لفيجر من بوزيشن لبوزيشن تاني بماجنتيود ودايركشن معين. وكمان كنا خدنا lateral area و total area of the cube وكيبويد اللي تعتبر من الليسنز برضه المهمه شويه لان فيها رولز محتاج ان انا اكون يعني aware بكل الرولز والتفاصيل اللي موجوده في الليسن ده. كان بعد كده عندنا اخر يونت اللي احنا كنا اتكلمنا فيها الحلقه اللي فاتت اللي هي probability وباي تشارت اللي غالبا اي كريكولم بينتهي طبعا بجزء statistics اللي احنا كنا خدناه المره اللي فاتت وكملناه النهارده. فطبعا انا كده معايا samples من some questions على الكريكولم يعني متنوعه على في جزء على يونت 1 وفي جزء على يونت 2. طبعا هنحاول من خلال الاسئله دي ان احنا نعمل ريفيو بشكل كبير على كل الايتمز الموجوده معانا. طيب طبعا معانا كده questions مثلا بنتكلم فيها مع بعض على الباترن والجزء كمان اللي هو زد بوزيتيف وزد نيجاتيف وكل الايدنتيتيز دي. فمثلا لما اتكلم كده مع بعض على اول question هنا بقول complete the following. بقول مع بعض negative 11 space z positive. طبعا عندي negative 11 in a set يبقى set of negative 11 space
و z ايه z positive. طبعا انا في الحالة دي طبعا هنا في set صح، و z positive already اصلا بتكون set. then we have to choose one of the symbols. يا اما اقول subset يا اما اقول ايه not subset. هقول واحدة من الاثنين دول. طيب يبقى انا عندي negative 11 هتكون belong او سوري subset ولا not subset of z positive. طبعا واضح جدا ان z positive مفيش فيها elements بتكون negative خالص. فطبعا هنا اقول ان الاوبريشن هنا او السامبل يوزد هنا هيكون ايه، هيكون subset او not ايه. طبعا هنا اختار مين not subset. تمام. طيب نمبر 2 بتكلم فيه مع بعض على sequence او pattern يعني ايه constant. هنا بقول 7 بقت 15 39. طبعا time plus a time plus 8 8 بقت 23 plus 8 and so on. يبقى انا عندي طبعا 39 نفس الفكرة plus equals 30 هتكون equals 40 47 plus 8 هتكون equals 50 54 او 50 47 plus 8 هتكون equals 55. يبقى هنا نقول مع بعض each time بعمل طبعا هنا هيكون 7 بقت plus 8 يبقى 15 plus 8 بقت 8 plus 8 هتكون 30. ال following element هنا 7 بعد كده plus 8 5. تمام. في negative bracket 7 plus negative a negative 5. طبعا هنا في عندي two methods كده. the first method ان انا هعمل البراكت الاول 7 plus negative 2 هتكون الانسر equals positive 2. مكان هعمل negative 5 multiply by positive 2 وده ميثود طبعا سهله جدا. في another one which is distributive property ان انا هعمل negative 5 multiply by each of 7 and negative 5. هنا ابسط شويه. هنا هقول مع بعض negative 5 مش هكون بالي هعمل negative 2 which is negative 5 multiply which is negative 8. اوكي ده كده كان يعني على اللي هي set of integers lesson اللي كان في اليونت ده اللي هو numerical sum. في بعد كده عندي تانية هتكلم فيها مع بعض يونت 3. هنتقل ليونت 3 فيها كمان كان فيها الكيب. عندي طبعا تو اول حاجه ان انا to point using a given translation. هنا we have to add هعمل plus للبوينت اللي هو مديها لي plus الترانسليشن بعمل x coordinates مع x coordinates وكمان الواي مع الواي بدون اي مشكله. تمام. فعندي سؤال بيوضح الايديا دي. the image of the point 5 4 by the translation negative 2 and 1. بكل بساطة كنت بكتب طبعا هنا عندي البوينت بتاعتي which is 4 و 5 وعندي بعد كده الترانسليشن كجيفن بتكون negative 2 and 1 بس. then بعد كده add the points together. هنا عندي طبعا 4 plus negative 2 هتكون equals تمام و 4 أو 5 plus 1 equals 6. طبعا عندي مع بعض الايمج المطلوبة مني هتكون the point
which is 2 and and 6. تمام كده. طيب next item هنا معايا point in which its lateral area equals 200 and the dimensions of the base 8 and 12 centimeters equals. هنا we want يا جماعة to find مين؟ we want to find the height of the key point. طيب point ده كنا بنقولها مع بعض اللي احنا magic then انا بعمل كده triangle كده. تمام. طيب مع بعض surface اللي هو ايه؟ هو كان plus the height. فيها Z positive فيها Z negative وكمان هيكون فيها the set of 0. يبقى تاني انا عندي 3 sets موجودين جوه ال integers Z positive و Z negative. وطبعا انا عارف ان الزيرو هو ايه؟ هو neither positive nor negative، ملوش يعني هو مش قادر ينضم للبوزيتيف تيم ولا نيجاتيف نيجاتيف تيم. فطبعا لما اجي احل سؤال زي ده جاست ان انا هشوف هو مديني ايه كجيفن وهكمل بعد كده بدون اي مشكله. فقول كده مع بعض ان الزد ده هتكون ايكوالز زد بوزيتيف يونيون 0 set of 0 يونيون يونيون زد زد بوزيتيف. تمام. يبقى تاني انا باكد مع بعض ان الزد هي السيت اوف انتجرز اللي هي contain 3 sets z positive z negative and 0. فوانس ان هو جاب لي واحده من ال 3 sets دول، فطبعا انا هكتب ال 2 sets التانيين اللي هو المفروض هيكملوا لي الجيفن set عشان اكون مع بعض حاجه اسمها set of set of integers. تمام. طيب نمبر 7 بقول مع بعض كده في multiplication ب operation اللي هي negative 125 multiply by negative 4. طبعا هنا في عندي نوت مهمة جدا، هنا في عندي negative number و negative number تاني. طبعا انا عارف في fact مهمة قوي بتقول لما يكون في عندي two negative numbers يبقى البرودكت بتاعهم هيكون equals positive. يبقى لازم اكون انا فاهم الفاكت دي، محدش يقول ان الانسر عندي هيكون equals negative. الكلام ده لما يكون two numbers negative بعمل لهم plus. تمام. انما هنا عندي two numbers multiply مع بعض هيكون الانسر positive positive integer. فطبعا هنا عندي negative مع negative it will be positive 125 multiply by 4 equals هنا كام؟ equals 500.
هو ايه اللي حصل؟ negative multiply negative it will be positive sign. 125 multiply by 4 بدون اي مشكلة هتكون equals ايه؟ equals 500. طيب next one, the set of the solution of the inequality negative 2 less than x less than 0. هنا بقى في عندي inequality بشكل غريب شوية، اللي هي بيكون x in the middle و number on left و number on the right. طبعا لما اجيب مع بعض النمبرز اللي هي between the two numbers given، فبشوف كده مع بعض ايه numbers اللي بتكون between negative 2 و 0. طبعا هنا باخد النمبر in between بس، مش باخد لا نيجاتيف 2 ولا 0 عشان مفيش equal موجودة عندي هنا ولا موجودة عندي 0. فجاست ان انا بعمل او باخد النمبرز الموجودة between negative 2 و 0. طبعا هو only one integer which is a which is negative 1. يبقى النمبر الوحيد اللي موجود between negative 2 و 0 هو بيكون the negative 1. تمام. طيب في عندي لو خدنا بعد كده type تاني of questions اللي هو بيكون multiple choice. طبعا انا عارف الامتحان بتاعي بيكون فيه complete، بيكون فيه choose، وبيكون فيه كمان اسئله A و B، او يعني احنا بنسميها AC questions، او اسئله انا لازم طبعا اكتب الستبس بتاعتي في الحل بتاع كل question خاص بيه. طبعا في السكند ايتم هنا معايا، او في السكند هنا question هتكلم فيه مع بعض على يعني choose the correct answer. طبعا فهنا بقول مع بعض ان لو عندي perimeter of the one face of a cube equals 20 centimeters, then its total area هتكون equals ايه؟ طبعا هنا عندي مع بعض في given مهم قوي اللي هو بيقول فيه ان the perimeter of one face of a cube equals 20 centimeter. طبعا في الحالة دي we have to find mean we have to find the edge length. طيب احنا عارفين ان الكيوب ده is a solid with all squared faces، الفيسز كلها بتكون square، وعايز اجيب مع بعض الادج لينث بتاعي. فاول حاجه هنا عندي الجيفن بيكون ايه؟ بيكون ان البريمتر بيكون equals 20. فانا to find the edge length فانا هعمل ايه؟ هعمل 20 هنا divided by 4. 20 divided by 4 to find ايه؟ to get 5 centimeter. صح كده؟ يبقى انا هنا عندي مع بعض الكيوب ده الايدج لينث بتاعه بيكون equals 5 centimeters. بعد كده هبدأ ان انا apply the rule طبعا for calculating the total area of the cube. طبعا انا عندي ان total surface area TSA is given by side multiply side multiply 6، او نسميها edge by 6. اوكي، فجاست ان انا هعمل 5 multiply 5 multiply 6. تمام. فطبعا هنا اقول مع بعض 5 times 5 times 6 في الاخر هتكون equals كام؟ equals 150 centimeter squared. تمام. طيب number 2, a coin is tossed 250 times, then the closest expected number of appearing ahead equals. طبعا انا عارف ان الكوين has two faces، يعني في عندي head وفي عندي tail. فطبيعي جدا لما يكون عندي 250 trials of tossing this coin، فانا هبدا اعمل divide للنمبر ده divided by 2. طب ليه divided 2؟ because I have only two faces head and tail. فجاست ان انا بس هعمل 250 اوكي طبعا divided by 2 to find the result which is هنا كام؟ 125. طبعا هنا هشوف مع بعض which of these answers is closest to 125. طبعا هنا هستبعد ال 199 بعيدة جدا، وال 150 هنا بقى عندي في two answers renaming بيكونوا 124 و 127. طبعا هنا عندي هيكون الوحيد
اللي هيكون closed هيكون كام؟ هيكون equals 124. طبعا ده من ضمن الحاجات او الاسئله المهمه جدا بتجيلنا في الاكزامز بتاعتنا، مش عارفين نصرف ازاي. انا متوقع او انا عارف ان البروبابيلتي بتيجي يا اما بوكس مثلا في colored balls، وببدا اعمل expectation مثلا لحاجه او ايفنت معين. بيجي لي مثلا برضو الداي الايفن والاود والحاجات المشهوره دي. انما ان يجيب لي كوين توست 250 يبقى كده عايز expectation ل how many times هيظهر عندي الهيد. تمام. فطبعا بيبقى سؤال غريب شويه. تمام. في عندي بقى question تاني برضه موجود معانا في السكول بوك. انا النهارده قصدي ان انا نجيب مع بعض كده some questions موجوده معايا في السكول بوك. تمام. في المودلز موجوده في الاخر. طبعا انا بنصح ان احنا لازم نحلها لان مهمه جدا، في افكار يعني محتاجه ان انا افكر فيها شويه. غالبا معظم الامتحانات في الفاينل اكزامز بتيجي من الفاينل موديل اكزامز موجوده في السكول بوك. تمام. فانا برضه هنا في عندي تو questions مهمين، ويعني شكلهم غريب شويه ما شفناهمش قبل كده. هنحاول احنا نحلهم مع بعض. مثلا في نمبر 3 choose برضه بقول if f is an odd number then the even number in the following is. تمام. هنا جايب لي f ده بيكون نمبر زي x مثلا وزي m وزي اي لتر تاني. هيقول مع بعض كده ان الاف ده بيكون odd. عايز بقى اعرف مين في دول هيكون even. طب هنا طبعا يعني احسن حل لسؤال زي ده ان انا احله بطبيعه ان انا هبدا we put f with any odd number زي ما انت عايز. عايز تحط f equals 1 ماشي، عايز تقول 3 ماشي، عايز تقول 5 اوكي مفيش اي مشكله خالص. تمام. فخلينا نحط ايه، نحط f equals 1 عشان يكون سهل ان انا اعمل substitute في الايتمز موجوده معايا، اشوف مين في دول هيكون even numbers. طبعا اول حاجه هنا عندي ال f power 2 we replace f equals 1. هنا اقول كده مع بعض 1 power 2 1 power 2 equals ايه؟ equals 1. لا انا سمعت حد بيقول 2، لا هي مش 2 هي 1، عشان في بعض الناس بيقول هي 1 power 2 it means 1 times 2. لا ال 1 دي it means repeated twice. فطبعا ال 1 ده مش even، فطبعا A هيكون false. طب نفس الكلام هنشوف B. B بتقول ان f power 2 لسه عاملها calculation اصلا من لحظات انها بتكون equals 1، وانا عندي ال f اصلا بتكون كمان ك 1 بتكون equals 1، يبقى 1 plus 1 equals ايه؟ equals 2. يبقى 1 plus 1 هتكون equals ايه؟ equals 2. فواضح جدا ان ال correct answer هنا في الحالة دي هتكون ايه؟ هيكون f power 2 plus f اللي هو ايه؟ second choice. تمام. طب the third one بقى the opposite figure represents the quarter of a circle of radius 2 centimeters. يبقى خلي بالنا ان الراديوس ده ب 2 والراديوس ده ب 2. تمام. يبقى الراديوس ده بيكون equals 2 وكمان الراديوس الاوبوزيت طبعا ليه هيكون equals 2 كمان، يعني هو نفس مين؟ نفس الراديوس بتاعي. فعايز بقى يعرف البريمتر بتاع الفيجر ده يكون ايه. طيب اول حاجه طبعا ده بيمثل لي كوارتر سيركل زي ما هو قال في الكويستشن يعني. تمام. طب فطبعا هنا لازم اول حاجه كالكليت الجزء الكيرف ده هيكون كام سنتيمترز او هيكون كام out of circumference of the circle. فطبعا ده بيكون كوارتر. فهنا بقى هعمل ايه؟ هعمل كده كوارتر times 2 باي r. اوكي. طب simplify طبعا هنا هيكون equals ايه؟ هيكون equals half باي r. يبقى انا عندي الجزء ده بيكون equals half باي r اللي هو ايه؟ الكيرف بتاعي ده. كمان بلس انا لما بجيب يعني perimeter او quarter circle فبجيب السيركمفرنس بتاع الكوارتر سيركل كمان بلس عليها الراديوس اللي هنا والراديوس اللي هنا. فبلس كمان الكلام ده هقول 2 plus 2 which is ايه؟ which is 4. تمام. طب هنا هو قال ان الراديوس اصلا equals 2 سنتيمترز. ف once ان انا بس عملت substitute للار اللي هنا ب 2 فهنا اقول كده مع بعض half باي times 2 plus كام هنا؟ plus 4.
طبعا هنا هنكنسل 2 مع 2. 1 تايمز باي هتكون ايكوالز باي، وال4 طبعا مفيش فيها اي مشكله بالنسبه لي. فانا عندي السي هتكون ايكوالز كام؟ هتكون ايكوالز باي بلس 4. اوكي، ده برضه من ضمن الاسئله الغريبه ان النهارده اصلا ان احنا نجيب questions مش طب يعني مش مألوفة عندنا في الموديل اكزامز، عشان طبعا وارد جدا يكون عندي question زي ده في الفاينل اكزام بتاعي. برضه انا ما زلت مستمر ان انا اجيب questions from the school book اللي هي بيكون شكلها غريب شويه علينا او مش شفناهاش كتير يعني. فعندي برضه انا مكمل choose برضه questions. فقول كده مع بعض: which of the following is closest to 11 part 2 plus 9 part 2. تاني كده مع بعض: which of the following is the closest for 11 part 2 plus 9 part 2. طيب هنا في مشكلة، أنا هبدأ أختار مين في دول يعني. هل أختار 22 plus 18 ولا أقول 211 plus 29 ولا هيكون إيه الوضع بالظبط؟ بقول تاني إن في common mistake بيحصل، ان الباورز مش معناها ان انا بعمل تايمز، يعني تايمز 2 قصدي. يعني في بعض الناس لما اقول ايه 7 بارت 2 اسمع انسر 14. طب ليه 14؟ هو اوريدي فاهم ان البارت مينز مالتيبلاي، بس مش مالتيبلاي ان الباور اللي فوق، لا مالتيبلاي اتسولف. يعني مش هقول 7 تايمز 7، لا هو بيقول 7 بارت 2 او 7 تايمز 2. فطبعا بيكون في common mistake بيحصل في الجزء ده، ان في ناس كتير متوقعه او عارفه ان 7 part 2 كاكزامبل يعني equals 7 times 2. طبعا ده common mistake، معناها ان 7 part 2 it means 7 times 7 اللي هو number times itself. طيب نفس الكلام 5 part 3 معناها 5 times 5 times 5. اوكي طيب which of the following تاني رجع تاني السؤال بتاعنا: which of the following is the closest of أو to 11 part 2 plus 9 part 2. طبعا أول حاجة هنعمل expand لل 11 part 2 هتكون equals 100 طبعا 21 عشان هتكون equals 11 times 11. بعد كده هقول كده مع بعض plus 9 part 2 هتكون equals كام هنا؟ هتكون equals 81. فطبعا هنا عندي ال 121 plus 81 أقرب حاجة ليها هي إيه؟ هي طبعا هتكون 22 plus 18 أعتقد بعيدة جدا. طب 211 plus 29 أعتقد برضه بعيدة قوي. 120 plus 80 أعتقد دي أقرب حاجة. ليه بقى؟ عشان 120 قريبة ل 121 وبعد كده 80 هتكون قريبة ل 80 كام؟ 81. فطبعا واضح جدا ان the correct answer هتكون ايه؟ هتكون C. تمام. if n is a negative integer which of the following is the smaller. تمام. طبعا هنا عندي مع بعض نفس الكلام جايب لي طبعا n ده بيكون نيجاتيف انتجر. طبعا ده ممكن يكون من اختياري انا زي ما انا عايز. يعني انا مثلا ممكن احط في السؤال ده مثلا n equals نيجاتيف ايه؟ نيجاتيف 1. هو قال نيجاتيف انتجر وخلاص. فوي كان ريبليس ان n equals نيجاتيف ايه؟ نيجاتيف 1. تمام. طيب هنا بعد كده هبدا اعمل كالكليت لكل n من هنا بنيجاتيف 1 واشوف مع بعض مين في دول هيكون the smallest ايه؟ the smallest value. طبعا هنا لما اقول 7 plus negative 1 it will be 6. هنا لما اقول 7 minus negative 1 هتتحول لبلس فهتكون equals 8. فيبقى هنا عندي 6 وهنا عندي بقى 8. طيب negative 7 divided by negative 1 هتكون equals طبعا 7. تمام. ولما اقول هنا 7 times negative 1 هتكون هنا equals كام؟ equals negative. اكني بعمل arrange بالظبط يا جماعه. هنا we want to find the smallest number هنا. فطبعا هنا the smallest number في الست اللي موجوده معايا دي هتكون equals هنا كام؟ هتكون equals d اللي هي 7n. 7n. اوكي؟ طيب نحاول نحل كده يعني 2 questions بشكل سريع قبل حلقتنا خلاص، لان حلقتنا يعني على مشارف طبعا انها تنتهي. فنحاول ناخد كده 2 questions بشكل بسيط، واحد على الايكويجن وواحد على الباورز. اوكي
طيب the third one هنا هنقول 7x equals negative 42 negative 42. فطبعا هنا مع بعض دي كده multiplying. احنا عارف الايكويشن ان انا لما اجي اعمل multiplying بعمل opposite operation ف we have to divide. يبقى نقول مع بعض كده ان x هتكون in one step negative 42 divided by 7. تمام كده. طبعا negative 42 divided by 7 فهوصل في الاخر لان الاكس بتاعتي هتكون equals ايه equals negative ايه negative 6. اوكي. طيب letter B هنا find both the result of 7 power 5 times 7 power 4 divided by 7 power 7. طبعا في الحالة دي ده سؤال مباشر على الباورز. طبعا لما يكون عندي في multiplication sign we have to add the powers. هنا عندي طبعا هنا اقول هنا طبعا 7 و7 و7 كلهم بيكونوا زي بعض فهنقول مع بعض كده تبقى ايه هتبقى 7 باور هنا كام هنا 4 plus 5 4 plus 5 ليه بلس عشان في المالتيبليكيشن اوبريشن بعمل بلس لمين بلس للباورز. يبقى انا عندي 4 plus 5 هتكون equals 9 و 7 power 7. طبعا we have to divide هنا طبعا في حالة الديفايد we subtract the powers فهنا اقول مع بعض 9 minus 7 هتكون equals 2 يبقى 7 power 2 هتكون equals ايه equals 49. دي كانت بتكون اخر ريزلت موجودة معايا في السؤال ده. طبعا انا النهارده عملنا ريفيو بشكل سريع على المنهج بتاعنا. خدنا questions اعتقد خاصة بكل لسه موجودة في معايا في المنهج بتاعنا. هنا وقفنا طبعا لاخر جزء في حلقتنا النهارده وهو الجزء بتاع البارز يبقى كده حلقتنا انتهت ان شاء الله. hope you understand what I say in this episode. Best of luck, thank you and goodbye. See you soon for the next time.